السلام عليكم. دونك غادي نكملوا النومونكلاتور ديال لي كومبلكس. كيفاش شفتوا معايا في لا فيديو اللي قبل شفنا النومونكلاتور ديال لي كومبلكس كاتيونيك، وهي المهمه تقريبا كلهم كيتشابهوا. دابا غنديروا غير لا ديفيرونس. في الحاله الثانيه غيكون عندنا كومبلكس كاتيونيك. دونك ضروري خصك تكون شفتي لا فيديو الاول ديال لي كومبلكس نومونكلاتور ديال لي كومبلكس كاتيونيك، يعني ملي كتكون عند لا شارج بلس. دابا غنشوفوا انيونيك ملي كتكون لا شارج موان. دونك كومبلكس انيونيك اش نفس القضيه، ايون كنتبعوها لا ميلتيبليسيتي، هذوك لي ليغون باغ الاوردر الفابيتيك كنتبعوهم قبل منهم كتكون لا ميلتيبليسيتي ديالهم، كيكون ليليمون سونترال دوغري دوكسيداسيون. متفقين ولا؟ دابا كتزاد حاجه وحده شنو هي؟ هو انه ملي كتسالي هذاك لاطون سونترال كتاجوتي لا تيرمينيزون اتش. شنو كتعني تيرمينيزون؟ يعني كتسالي. دابا مثلا كنسالي واش كنا كنقولوا فيغ، غتزيد على ديك تكتب فيغ وغتزيد ديك اتش. مثلا غتقول مثلا شكون نقولوا لي شي واحد كوبالت، غتقولوا كوبالتات، هذيك اتش غتزيدها في الاخر ديال الكلمه. صافي هذا هو الاختلاف اللي كاين بين انيونيك وكاتيونيك. واش بسيطه ولا لا؟ ساهله. ردوا معايا البال على ديك، كتب الكلمه ديالو كامله واش ودير ات في الاخر. واش متفقين؟ ها هي دابا شوفوا معايا هنايا ساهله. عرفت الا كان الفيغ غتقول لي فيغات، كوبالتات. كاين استثناء واحد، الكويفر ما كتقولش كويفغات، كتقول كوبرات. هذاك هو الوحيد ليليمون الوحيد اللي فيه استثناء. ما حنا دابا نخدموا عادي في التيدير. نعاود نشرح لكم مزيان هذاك الكويفر كيفاش غتعاملوا معاه. ها الكويفر بوحدو اللي كتقول كوبرات بحال هكا، كوبرات، ما كتقولش كويفغات. الاخرين كلهم كتكتب سميتو كتزيد ليها ات في الاخر. دونك يلاه تشبعوا معايا. شنو قلنا؟ كلمه ايون بحال كيف درنا في الاول. دونك ها هو ايون، ياك كنجيو لي ليغون. كاين غير ليغون وحده اللي هي كلورو. شحال كاين من كلورو؟ 4. دونك تيترا اش. شكون هو هذاك تيترا؟ كلورو اش. شكون هو هذا؟ الومنيوم. دونك كتكتب الومنيوم عاديه. كاين اللي كيدير الومينات، انت لا، انت دير بحال هكا الومنيوم ما كتبتو كامل، وغنزيد في الاخر ديالو اش؟ ات. كاين اللي كيدير لا الومينات، انت دير الومنيوم كامل، كتب الومنيوم وزيد عليها اش؟ ات. متفقين؟ دونك انا ناسي هنا الومنيوم. وعاد باش غنزيدو عليها هنا كيف قلت لكم ات. بقى دوغري دوكسيداسيون وريتكم كيفاش كنتعاملوا معها. دوغري دوكسيداسيون ديالها شنو هو؟ كنديروا اكس، هذه سي ال موان كاينه فيها 4، دونك موان 4 ايكالا موان زان. دونك اكس ديما اكس بوزيتيف 4 نقص منه 1 3. دونك ها هي دوغري دوكسيداسيون 3. متفقين؟ هنا نقدر نبدل الالومنيوم وندير اف. ها هي مثلا ها هو هنا راه الوميناش. انا نديرو نعطيكم نتوما ديروا مثلا بلا فيغ. هنا عاوتاني ايون شنو غادي يكون عندنا؟ واش غنصدقوا اكو ولا هيدروكس؟ اش الماء اكو، حيت كيبدا بأ. شحال عندي من وحده؟ اش دوزون. نتاكد اش دوزون عندي جوج المرات. دونك اش دي اكو ها هي، ياك هيدروكسو شحال كاينه؟ تيترا اش هيدروكسو، ياك. وعاد باش عندنا عاوتاني الومنيوم، وغتزيد هنايا غدير ات و دوغري دوكسيداسيون بطبيعة الحال. شحال غيكون عندنا؟ 3. تحسبها تلقاها 3. هادي شحال؟ اكس، هذا ناقص 4، هذا 0. طلعنا الا درتي لو فيغ اش غيولي؟ غيولي ايون ديال، غتجي هنا غدير فيغات وتحط دوغري دوكسيداسيون. متفقين ولا لا؟ دونك الا كنتي كتعرف دير انيونيك راه اوتوماتيك ممكن تعرف دير اش الكاتيونيك. واش متفقين معايا ولا لا؟ مزيان.
دونك بقى وصلنا للثالثه، حنا قربنا، انت وليتي كتعرف دابا شنو في نظركم. غنديرو اش؟ غنديرو النوتر ياك ولا لا؟ دونك صافي دابا تقريبا فهمتي كلشي. دونك الا كان عندي كومبلكس نوتر، الا كان عندي كومبلكس نوتر سي با لا بين باش اش؟ باش دير هاد الشيفر رومان اللي كيكون هنا كيقول لك الدوغري دوكسيداسيون ديالها، حيت غتكون دوغري دوكسيداسيون واش. دونك نفس هذا بحال كيف كتسمى، غير هو كتحيد هذاك لو مون ديال ديال الايون. دونك مثلا نعطيك مثال، ها هو اف او اش سي او اش 5. دابا حيد لو مون، ما هذا ماشي ايون هذا ياك، راه كاين في الماء، راه كومبلكس، راه سوليسيون كاين في الماء بحال ان اش 3 كنلقاوه في الماء وعندها كونسونطراسيون ولكن ما مشارجيش ما غنقولش ايون. دونك كنجي ديريكت، شحال عندي من وحده من هاد كربونيل 5. دونك 5 شنو هي بنتا ياك كربونيل ياك كربونيل فار ديريكت. هنا واخا تقول تا الدوغري دوكسيداسيون ما تاثر والو، غير هنا الدوغري دوكسيداسيون ديال لو فيغ راه زيرو ياك، راه زيرو. علاش؟ حيت هذا اكس اكس هذا سي او زيرو بلس زيرو ايكالا زيرو. دونك اكس ايكالا اش؟ ايكالا زيرو. متفقين معايا؟ ها هو حنا شفنا دابا كيفاش غيكون عندنا كومبلكس لي نوتر. ماشي بالضروره في ليطا دي غندير اكزرسيس اللي شابين هادشي غادي نشوفو فيهم في الحاله ديال ديال نوتر مامتي الاخرين. واش متفقين؟ مي ساهله ما كاينش فرق، غتحيد غير كلمه ايون وغتكتب هذاك والدوغري دوكسيداسيون غتلقاها زيرو. بغيتي تحسبها ما بغيتيش كتب بلا دوغري دوكسيداسيون. متفقين؟ بقات لينا اخر حاجه هو ملي كيكون الكونتر ايون. ساهله دابا ملي كومبلكس كاتيونيك، هنا تبعوا معايا غيحطوها هادو في الاسئله بزاف. دابا ناخذها من عندنا، هذاك اللي كنا سميناه. تبعوا معايا جوج ديال الاحتمالات نعطيكم وغتفهموا بهم. دابا افيك كونتر ايون هي الاخرانيه، الا درنا ليه الكونتر ايون وتبع مزيان غتفهم. شوف مثلا غناخذوا هذا اش جي اش ان اش 3 اش 2 شحال بلس 1 اش جي كان عنده بلس 1. دابا هذا الا بغينا نديرو لي كونتر ايون ديالو، شكون يقول لي شنو غتمشي اش غندير كونتر ايون؟ مثلا هو السي ال. والكتابه واش كنسبقوا الكاتيون ولا الانيون؟ كنسبقوا اش الكاتيون. دونك السي ال غتحطو هنا. دابا السؤال هو سمي لي هذا. المثال الاخر غنديرو فيه البوزيتيف، غتفهم بجوج امثله غتفهم، راه ساهل هذاكشي حيت الاساس هو الاولاني راك فهمتي. دونك اش 2 زو شحال عندنا هنايا 6 2 بلس ياك. هاد 2 بلس شنو نقدر نديرو ليه؟ نديرو ليه واحد الكونتر ايون ديالو ياك ولا لا؟ متفقين؟ دونك قولوا لي مثلا نقدروا نديرو سي ال 2 ياك، هاي سي ال 2 ولا اف. جينيرالمون تنبقاو نخدمو غير السي اف. ودابا شوفوا معايا ملي كيكون عندنا هاد ليون نيجاتيف، ملي كيكون كومبلكس اش هو كيفاش داير بوزيتيف ياك كاتيونيك وزدتي عليه اش، هذا شنو هو كيولي كلوريغ. دونك شنو غنقول؟ هذا كنبدا به كنقولو كلوريغ دو هاد اكس، هذا السميه ديال هذا. دونك هذا تا هو شنو؟ كلوريغ دو هاد اكس، هذا السميه ديالو. واش متفقين؟ مزيان وصافي. يعني فين ما يكون عندك شي كومبلكس بوزيتيف مع واحد الكونتر ايون، هذاك الكونتر ايون كتبدا به هو الاول ياك. هاد الكونتر ايون نيجاتيف كتقول لي كلوريغ. مثلا الا درنا اي اش غتقول؟ ايوديغ فليوريغ ياك، بحال هكا. ديما راه كيكونوا لي زالوجين، يا اما سي ال يا اما اش يا اما اي يا اما بي ار بروميغ. لا درنا بي ار بروميغ. متفقين؟ دونك و اكس راه حنا عندنا شكون هو داك اكس؟ ها هو راه كنا سميناه في الاول. اشنو قلنا على هذا اللي فيه؟ شكون هو ا جي؟ دونك فين هو ا جي ها هو بروميغ. ما تقولش ايون، غتقول بروميغ اش 2 ديامين، حيت ماشي ايون هذا. حيد هذيك ايون لصقها بروميغ ديامين، حيت الا قلتي ايون لا هذا راه سوليد راه ساهل حتى يتفكك عاد غيعطينا كومبلكس. كلوريغ ديامين اش
ديامين صافي. وفين هو ديامين 10. وشحال دوغري دوكسيداسيون ديالو؟ 2. ساهل. هذا شنو هو؟ كلورير دو اش هيكسا اكا اش كويفر. اش شحال كويفر؟ 2. ساهله ولا لا؟ هي الاولانيه. دابا اش غتقول لي؟ الا كان الاش نيجاتيف، يعني وغنديروا لي الكونتر ايون ديالو. عطاوني مثلا شي واحد نيجاتيف وبغينا ليه الكونتر ايون ديالو، هو اللي صايبنا نديرو هادوك اللي خدمنا بهم فاش في التي دي في الكور ديالنا. دونك ال سي ال 4 ال سي ال 4 موان. شرحنا في الكور قلنا هذا شنو غدير لي؟ غدير اش بليس شي واحد بليس اللي هو ان ديما الكاتيون هو اللي كيتكتب في الاول. دونك هذا هو الكومبلكس ديالنا ولا هذاك ليليمون ياك الكونتر ايون ديالو. دونك دابا شنو هو هذا؟ كيفاش داير؟ هذا راه نيجاتيف ياك. لاحظوا معايا انك ديما في التسميه كتبدا بالنيجاتيف ولا لا. دونك قبيله شكون باش بدينا؟ ملي كيكون عندنا كومبلكس اللي فيه الكونتر ايون بدينا بكلورير. دابا هذا هو النيجاتيف. دونك غنبداو بهذا كيما هو سميتو. هي سميتو اللي كنا اش ايون حيدها. دونك هذا شنو هو؟ هذا تيترا اش تيترا كلورو ياك الومنيومات ياك. درناها قبيله وغتكتب 2 هذاك ليليمون 2 اكس اللي زدتي 2. شكون هو هذا اللي زدنا؟ الصوديوم 2 صوديوم. ساهله. عاوتاني المثال الاخر اللي شفنا نديرو الفيغ. هاو اف او اش اف او فين هو؟ اش او 4 اش 2 او. هذا راه ديجا عندكم السميه ديال هاد الانيون. هذا انيونيك. نديرو ليه ثاني ان ولا نديرو ال اي ولا اللي بغيتي. دونك غالبا غنلقاو ان بحال هكا. غتلقى الكومبلكس مكتوب بحال هكا. غيقول لك سمي لي هاد الكومبلكس. اش غتجي؟ غتشوف فين هو النيجا. هذا ان بلس وهذا اش مواه. تاكد واش كانت عندنا مواه وحده. دونك مواه وحده لا شانس طوطال ديال. دونك غنسميو هذا. شكون هو هذا؟ نبداو التسميه ديالو. دونك بحال هكا غتدير لها بحال هكا هنا بليس. غتقول هذا كونتر ايون خليه مخبي. غتجي لهنايا غتكتب هذا اف اش 2. غنعطيكم في التي دي غتصايب بحال الدوفوار اللي فيه بزاف ديال لي كومبلكس وغنصحهم بليس ياك. مي انا ملي غنحط هذاك في فيسبوك وفي الانستغرام غتكونوا نتوما خدمتوهم عاد نجي نصحهم، يعني واحد شويه عاد نكملوا. دونك شنو غادي تشوف عندنا هنايا؟ قلنا هذا وهذا باش كان هذا موعفن. هذا انيونيك ياك. شنو هو السميه ديالو؟ ديجا جاوبنا عليها ياك ولا لا؟ دونك شنو قلنا؟ كنبداو بهذا فين هو اكا هو الاولاني ياك. عندنا دي اكا حيد ايون دي اكا ياك. تيترا اش هيدروكسو ياك عادي. فيغ شنو كنا كنديرو؟ قلنا هو فيغ وغتزيد عليها ات فيغات ياك. شحال الفيغ دوغري دوكسيداسيون 3 ياك. وغتجي تقول اش 2 صوديوم فيغات 2 صوديوم. دونك كونكليزيون ديال انت ساليتي المشكل الوحيد شكونوا صريحين. المشكل الوحيد فين كاين عندك دابا حاليا هو في هادو. انا قلت لك انه خصو يعطيونا هادو. ما يمكنش نحفظوهم طوال. راه كاينين بزاف. انا عطيتي غير اللي كيبقاو يتعاودوا بزاف هما المهمين هادو. اما راه كاين اش راه كاين فوسفات. الفوسفات تقدر تكون سوفر. هذا كاينين بزاف ديال لي ليغون. مي حنا يلاه اول مره غتقرا كومبلكس، يعني حنا في بروميير اني نورمالمون حتى الشيمي دو كورديناسيون في اس 6 وداكشي. هذيك الساعه نقول انه هذيك الساعه خصك تكون مجبر انك تحفظهم. دابا لا. دابا لا عقلتي تعقل لي على هادو اللي كيبقاو يتعاودوا. نورمالمون خصهم يعطيوك هذاك. دونك شفنا كيفاش كنسميو كومبلكس كاتيونيك. قلنا كيفاش كنديرو كومبلكس انيونيك. كومبلكس نوتر ولا كان عنده كونتر ايون. راه كونتر ايون الا كان هذاك كتبدا بهذاك كلورير وكتسمي داك الايون. ولا هنا اش كدير؟ انيونيك الا كان انيونيك مع الكونتر ايون ديالو ها هو. دونك واجد هذاك الشيء. الا فهمتي تبعتي معايا شفتي هاد لي دو فيديو ما كنظنش نهائيا غتلقى مشكله فاش
التسميه، حيت هضرنا على الحالات كاملين. وغالبا هذا الشابيتر هو اصعب حاجه كاينه في الشيمي اون سوليسيون. دونك لا بارتي الجايه اللي غندوزو ليها هي اش؟ هو غنيتيديو ليكيليبر دو كومبلكساسيون. دابا هنا شفنا كيفاش كيتسمى وكيفاش كيديروا. دابا غندخلوا للشيمي دو سوليسيون ديال بصح. دونك شنو هي الشيمي دو سوليسيون؟ يعني غنبداو الرياكسيون دو كومبلكساسيون، لا كونستانت ديكيليبر، الكونسونطراسيون اكسيتيرا.